خوتنا السلام عليكم، deuxième vidéo خوتي، مرحبا بكم boutique originale chez اخينا بوزريعه. وليد خويا، كاين جديد اليوم؟ دخلت لنا فيستا جاك جونز في الشباب خاوتي. فيستا شوف الماركة تاعنا، الله يبارك، هو اللي حطها. فيستا ما شاء الله، ظهرها وليك خويا. طولي تشوف منا خويا وليد، هاي لك هنايا la capuche تاعها، فتحها خويا وليد. هاي لك هنايا، هاوليك السلسلة هنايا، هاي لك هنا خاوتي، هاي لك هنا الداخل poche بالداخل، هاي لك خاوتنا poche من الداخل، فيها من ال S لل XL، هكذا من ال S XL. ولا les couleurs تاعها خويا، هذه première couleur تاعها، deuxième couleur تاعها، هاي لك من ال S ال XL، troisième couleur في ال black من ال S ال XL. كاينه هذه اللي كما كان لابسه الماركة تاعنا وشنو sens inverse، هاي لك خويا من ال S ال XL. كاينه هديه gris بال orange من ال S ال XL. خاوتنا شرفونا بحضوركم خوتي في les cinq magasins: بوزريعه، القبه، دويره، بليده، رويبه. شرفونا بحضوركم خوتي، مرحبا بكم les cinq magasins مع حتى 11 تاع الليل. السلام عليكم.